السلام عليكم لي في جيسبر كو vous allez bien بصحة جيدة إن شاء الله. اليوم جبت لكم لي فيغين دو تيراميسو والسيترون لعشاق القارص. ما نطولش عليكم ونروحوا لي زانغريديون. الوغ بور لي زانغريديون نسحقوا 150 غرام دو سكر، زوج حبات بيض وحده صفار تاع البيض، وحده قشور تاع لو زيست دو سيترون، و 150 غرام تاع 150 غرام تاع السيترون و60 غرام تاع الزبده. نخلطوا 150 غرام تاع السيترون، دخلت لي فيها 3 حبات كبار. الحاجه الاولى نخلطوا كلش هكذا بارد في بارد، اللي هما زوج حبات بيض وواحده صفار تاع البيض مع 150 غرام تاع السكر و 150 غرام تاع قارص، لو جو تاع القارص. نخلطو مليح. دوك نزيد لها هذيك تاع حبه لو زيست تاع سيترون، قشور تاع القارص. نخلطو كلش ومن بعد نديروهم فوق النار حتى نشوفها بدات بيان تغلي. وفي هذه كاينه تاني زوج مغارف كبار تاع لا مايزينا، بصح ما نحطهاش تو سويت لا مايزينا. دوك من بعد تتبعوني وتشوفوها وقتاش نحطها لا مايزينا. دوك نديرها فوق النار حتى ونشوفها بيان غلات لي مليح، نحيها من فوق النار. شوفوا كيفاش كي شفتها بيان اي غلات لي مليح، سخنت مليح، نحيها. دوك نصفيها، ودوك نحي من هذا لاكريم، هذا لو سي تاع السيترون، نحي منها 7 مغارف كبار من هذا لاكريم، نحطهم بالجيه. دوك من بعد تشوفوا هو باش نخلطهم مع لاكريم تاع ماسكاربون تاع لو تيراميسو. ولا نحي واحد 7 مغارف، نحيتهم قبل باسكو دوك نحط الزبده اونسويت نحط لا مايزينا. انا ما نسقش هذا اللي كنخلط مع الماسكاربون، ما نسحقش الزبده ولا مايزينا. دوك عليها نحيتهم على فونس. فراني غير نعاود في الهضره. ليسونسيال فهمتوا البرانسيپ واش راني حابه نقول. ليسونسيال دوك رميتها وهي سخونه هكذاك، رميت 60 غرام تاع مارغرين، ودوك نزيد نرمي لها زوج مغارف كبار تاع لا مايزينا. هذا واش نسحقو، ماشي حاجه كبيره وحاجه سهله وما فيهاش بزاف حوايج، وسهله الخدمه تاعها سهله. دوك نقعد نخلط حتى ونحس باللي لا مايزينا دابت لي تماما. كي نشوفها دابت لي مليح، نغطيها بالفيلم اليمونتير ونحطها في الكونجيلاتور بوندو. انا حطيتها ساعه ونص. تقدروا تحطوها في فريجيدير 4 سوايع 3 سوايع كما حبيتوا، ليسونسيال تكون بارده. كي نجيو نستعملوها وهي بارده بارده. فوالا حطيتها غطيتها بالفيلم اليمونتير، ودوك ندخلها في كونجيلاتور ساعه ونص ولا فريجيدير 3 سوايع. انا كنت مزروبه درتها في كونجيلاتور فيت في. انسويت سيرو نخدموه عادي للسيرو باش نشمخ فيه لي بودوا. سحقوا 50 غرام تاع السكر و 50 غرام القارص، جو تاع القارص. انا درت لا بولكو يعني 100% سون سكر، ولا القارص اللي عندكم 50 غرام و 100 غرام تاع الماء. السيرو كيما كلاسيك اللي ما فين نطيبوه. وشنو بالقارص نديرهم نخلط كلش هكذا البارد في البارد وندخلهم ونديرهم فوق النار حتى شفتها تغلي مليح. شوفها بيان تغلي لي اسمو مولا نطفي عليها ونخليها تبرد. فوالا لو سيرو اللي نعرفوه وشنو او سيترون باش تجي فريمون 100% سيترون. دوك نروحوا لا كريم دو ماسكاربون. لا كريم دو ماسكاربون نسحقوا 200 غرام تاع لا كريم فريش ليكيد اونتيير، 250 غرام دو ماسكاربون و 50 غرام تاع السكر. حاجه الاولى هي نضربوا مليح هذيك لا كريم ليكيد اونتيير، نضربوها مليح حتى لا تكستور تاعها تولي فريمون ثقيله. انسويت شوفوا لا تكستور تاعها كيفاش تجي ثقيله شاده روحها. انسويت نزيد لها هذاك 250 غرام تاع الماسكاربون و 50 غرام تاع السكر،
ونزيدو نضربوه مليح بالباتور حتى يتخلط لي كلش. فوالا، ودوك نزيد لها هذاك السيترون اللي شفيتو نحيتهم من 7 مغارف تاع لا كريم تاع القارص اللي درتهم بالجيح. دوك نزيدها في لا كريم تاع ماسكاربون باش يجو فيها شويه لوغو اوسي تاع القارص. اي باغي نقعد نضرب فيها حتى ونشد روحها مليح هذه لا كريم، ونحطها في لابوشادو باش ندير لا مونتاج تاع لي فيغين تاعي. اي دوك ندير المونتاج تاعي. نسحقيت لي بودوار قطعتهم دي بتي مورسو هكا، دي مورسو كاري، نشمخهم في هذاك لو سيرو تاع القارص اللي خدمته، ونديرها الطبقه الاولى هي من تحت. فوالا نسيي نغطي كاع لو فون تاع لي فيغين. هذه الكونتيتي اللي عطيتها لكم خرجوا لي 6 فيغين، مي كبار لي فيغين راهم كبار ماهمش صغار، استادير دو كان يكونوا دي فيغين صغار عليهم راهم يخرجوا الدوبل. فوالا كلش ساهل فيها المونتاج، كلش يجي ساهل فيها وما فيهاش بزاف دي زانغريديون، سورتو اللي يحبوا القارص طون نحبوا القارص. فوالا انسويت ابري لي بودوار الطبقه الاولى نديرها هذيك لا كريم ماسكاربون، هي اللي نديرها جوست فوق لي بودوار. انسويت دوك نحط هذيك، نحط طبقه واحده اخرى تاع لي بودوار. فوالا كي نشمخوهم دخله وخرجه، سي با لا بان باش ميتشمخوش بزاف، شويه برك باش ما تتفتتناش وسي في يدنا. فوالا اي دوك نزيد لها هذيك الطبقه تاع لو سيترون، لا كريم تاع السيترون. دوك فوالا، والطبقه الاخرى تاع لا كريم ماسكاربون، دوك يجو زوج ماسكاربون، زوج طبقات تاع لي بودوا وطبقه واحده تاع السيرو. دوت فاصون ميم في لا كريم تاع ماسكاربون فيها لوغو تاع السيترون من هذوك 7 مغارف اللي نحيتهم. اي باردوسو كانت عندي شويه اللوز محمص ورحيتو ودرتو هكا من الفوقه. نحب حاجه مقرمشه انا في لي ديسير تاعي باردون.
جيسبر كو عجبتكم هذه لا غوسيت وان شاء الله تجربوها، سورتو لي عشاق السيترون. انا نعرف كاين با مال نعرفهم يحبوا السيترون. جيسبر كي تعجبهم وترجعوا لي بالاخبار ان شاء الله. نقولكم بقاو على خير و تري بيانتو.